يسعد صباحكم. اليوم بدي ساوي معكرونه بالبشاميل. حطيت المي سخنة، بدي احط نتفه ملح، وبدي احط معلقه زيت، وبدي احط المعكرونه لحتى تنسلق. عبين ما تنسلق المعكرونه بدنا نبلش بالخطوه الثانية. بدي احط تقريبا شي معلقه زيت نباتي، وبدي احط معلقه زبدة، وبس يسخنوا بدي احط الدجاج. هلا رح نحط له صدر الدجاج، وعندي هيل وجنزبيل وبصل fresh وثوم fresh وملح وفلفل. وهلا انقلى الدجاج، بدي احط فطر وذره كمان، بدي اقلبهم دقيقتين ثلاثة. هلا صار دور المرحلة الثالثة. حطيت 5 معالق زبدة، وهي 5 معالق طحين، ولازم ضلني حرك على السريع. وهلا بدي دير الحليب، حطيت له جوزة الطيب وحطيت له ملح وفلفل ابيض. نحرك لحتى يسمك الحليب وما يصير عندي تكتلات. وهلا صار دور الجبنة. وهلا صار دور الفرن، ما شاء الله. وهلا طلناها من الفرن، عن جد ريحتها تاخد العقل. وانا دقت لقمة من هون مثل ما شايفين، ما معقولة، عن جد بتشهي، الطعمة والمنظر بتجنن وريحتها بتاخد العقل. إذا حبيتوا الفيديو اشتركوا بقناتي ولا تنسوني من like، أنا بحبكم كتير. Bye.